photo session اليوم. بدي اصور مجموعة من الصور لاغنية القادمة، واللي اولها راح يكون الاغنية العراقية ان شاء الله اللي راح تنزل بعد العيد باذن الله تعالى. عم تصوروا بتحطوا دايرة؟ يلا يلا جو.